السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم الحلا اللي بدنا نعمله هو حرفيا أسهل حلا بنزله على القناة لهلأ. بدنا نعمل الليزي كيك بثلاث مكونات فقط، ما بده أكتر من 5 دقايق وبيكون جاهز عنا حتى نحطه بالفريزر. بيعملنا تقريبا 40 قطعة، حلا كتير سريع بيجهز معنا بوقت قصير وطعمته كتير لذيذة. اول شي عندي هون 2 باكيه من البسكوي، كل وحده وزنها 200 جرام، بس ما بدنا نستعمله اثنيناتهم كلهم، حنستعمل وحده ونص، يعني الوزن حيكون عنا 300 جرام. بدنا نحطهم بوعاء كرمال نكسرهم بايدينا تكسير خشن، ما بدنا اياهم كتير ناعمين مثل الطحن، وما بدنا اياهم كتير قطع كبيره كمان كرمال يتشكل معنا قالب الليزي كيك. في حال انتو ما عندكن وزن البسكوي كمان فيكن تعملوا هيدي الوصفة بسهولة. بتكسروا كمية اقل من اللي بتحسوها مطلوبة للوصفة، وبتصيروا بتزيدوا شوي شوي بعدين بس تحطوا الصوص معها، هيك بتتعدل معكم بسهولة. هلأ بدنا نعمل صوص الشوكولا بس بمكونين. اول مكون هو الحليب المكثف المحلى، عندي هون علبة وزنها 395 جرام. بدنا نستعمل علبة كاملة، وأكيد فيكن تستعملوا أي نوع حليب مكثف محلى موجود عندكن، المهم نتأيد بنفس الوزن. وهلأ بدنا نضيف كاكاو بودرة غير محلى، منضيف ملعقة ملعقة، ما منضيف كمية كبيرة دغري كرمال ما تطلع معنا مرة ويكون كمية الكاكاو كتير علينا. فمنضيف ملعقة ومنخلط هيك بالملعقة من دون أي خفة أو من دون أدوات، دغري بينخلطوا معنا. نتضوق ومنضيف قسان لنوصل للطعم اللي بدنا إياه. بهيدي الطريقة بتطلع ظابطة معكم 100% إن شاء الله. بتطلع صوص شوكولا طعمتها كتير طيبة، ما بنكون مكترين فيها كمية أكتر لأنه عم نضيف شوي شوي. هلأ صرت ضايفة ملعقتين ونص، وحضيف قصة نص ملعقة كبيرة لأوصل للطعم اللي أنا بدي إياه. ومثل ما قلنا انتو على الضواقة، يعني فيكم توصلوا لهون وتذوقوا. إذا قصة بتحبوها مرة أكتر فيكم تضيفوا قصة نص ملعقة، بس بهيدا المقدار بيطلع معنا طعم شوكولا كتير طيب وما بيطلع مر. وهيك صوص الشوكولا بتكون صارت جاهزة عنا، من دون ما نسخن على النار اي شي، من دون ما نستعمل زبدة، ومن دون ما نستعمل عدة مكونات بنستعملها عادة بالليزي كيك. دغري خلصنا صوص شوكولا كتير سهلة، وما باقي علينا بقى الا نضيفها على البسكوي. منضيف الصوص كلياتها ومنخلط المكونات مع بعضها بشكل منيح. تعديل هيدي الوصفة على النظر كتير سهل. في حال حسيتوا الصوص قليلة وكمية البسكويت اللي حطيتوها كتيرة، بتعملوا شوية صوص زيادة على جنب. في حال حسيتوا عندكن كتير صوص وما في بسكوي مكفى، بتكسروا شوية بسكوي وبتضيفوا، دغري بتتعدل معكن على النظر. هلا بدنا نسكب الخليط على ورق زبدة، فيكن كمان نايلون لاصق، بس انا حقسمه ل3 اقسام كرمال اعمل رولات صغيرة، وبس قطعهم يطلعوا دوائر صغيرة ويعطونا عدد اكبر وكمية اكبر. فانتو فيكن تحطوا حسب الحجم اللي انتو بدكن اياه. اذا بدكن رولات صغيرة حطوا 3 رولات، بيطلع معكن حجم صغير مثل ما شايفين، بيتقطع معكن دويرات صغيرة. هلأ متل ما شايفين عم لفها بشكل رول مشان تطلع معي بشكل دائري. منلفها، واهم شي انه نضغط عليها كتير منيح كرمال نروح اي فراغات موجودة من جوا، كرمال تاخد كمان شكل دائري حلو معنا. ومنكمل على الرولات كلهم بنفس الشكل، وهلأ بيكونوا جاهزين حتى نفوتهم على الفريزر. بدنا نفوتهم ساعتين على الفريزر وبيصيروا جاهزين للتقديم. وهلأ بعد ما طلعتهم من الفريزر صاروا جاهزين إننا نقطعهم. هلأ فينا نقطعهم نقدمهم مباشرة، وفينا نقطعهم ونرجعهم على البراد وبيكونوا باردين لوقت التقديم، بيصيروا دغري جاهزين إنهم يتقدموا. هفتح رول قدامكم وقطعها حتى تشوفوها كيف. طبيعي يكون في شوية صوص على الورق. وكمان نقطة مهمة هون بدي قلكن عنها، انه هيدي الصوص اللي عاملينها للليزي كيك ما بقلبها شوكولا جامدة وما بقلبها مكونات كتير جامدة، فما بنصحكن هيدا الليزي كيك تقدموه بحرارة الغرفة. بنصحكن دايما يكون مبرد، كل ما كان بارد اكتر وكل ما شوي فوتوه على الفريزر قبل التقديم بيكون ماسك على بعضه اكتر وما بيكون رخو. فطريقة التقديم اللي بنصحكم فيها انه بعد ما تقطعوا الليزي كيك، اذا ما دغري حتقدموه بارد، خلوكن حاطينه بالبراد، وقبل ما تقدموه بنصف ساعة تقريبا حطوه بالفريزر شوي، بيصير بيجمد اكتر، بيعطي طعم كتير لذيذ هو بالفريزر.
شايفين كيف ماسك على بعضه، طالع معنا رائع. واحلى شي فيه انه عن جد كتير كتير سهل، دغري بيجهز عنا بس بدنا نعمله، ما بده 5 دقايق وبصير جاهز لينحط بالفريزر. مثل ما شايفين عملنا كمية كبيرة، بنصحكم تعملوا مثل ما عملت، صغروا الرولات، بتصيروا بتقطعون قطع اصغر، هيك بيعملكم كمية كبيرة كتير حلوة بالتقديم. وهيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.